2008 المصاري هي كل شيء، وبعدين ما عاد حدا بيقرا. انت ما بتكتبي للناس، انت بتكتبي الك، انت شاعرة. وانت كمان شاعرة، شو عملتي؟ كتبتي شعرك على الحيطان مثل السجين، حطيتي نفسك بزنزانة وبدك تحطيني أنا كمان. لو كنت بعتي الكلام ده. لمنك السكرتيرة يا صباح، أصلاً أنت وحدة عادية، ما بيبالك شرف الكتابة ولا قراءتها، وما بتستاهلي الوقت اللي ضيعته عليكي وعلى تكوين وجدانك. بدك تهدي الحيط، بدك تبيعي التاريخ. بدي أعيش، ما بدي أضلني أقول كل يوم بكرة أحسن وما أشوفه. واضح إني ربيتك غلط. آه ربيتيني غلط، قلتي لي إنه الفن بيعلي قيمتي، واضح إنه ما عندي قيمة. صباح، إذا بتطلعي من هالبيت ما بترجعي. أنا حواء، الخير والبراءة ودفء. حبيبتي صباح، هلأ عرفت إني ربيت أكمل حواء، حواء القوية الذكية الجميلة اللي بتؤمن بصناعة مصيرها.